شلونكم رسل؟ رسل شلونها؟ يعني وضعيتها حاليا شلونها؟ نفس الشيء والله، ماكو تحسن. ويا طبيب دا تراجعين بيه حاليا؟ هو الدكتور الاخصائي. شنو اسمه؟ فارس عباس فارس. بيا مستشفى؟ بابن البلدي. بابن البلدي، يعني اكو شيء فد توجيه معين دا يوجهكم حاليا عليها لو ماكو؟ اي والله، يقول علاجها برا، هاي هنا ماكو علاج، يقول لنا ايسنا انه ست عمليات سويت لها ربط. ست عمليات صار سويت لها ربط؟ اي. وما نجحت؟ ما نجحت. زين، بالنسبة لمصاريف علاجها وضعيتكم شلون دا تصرفون عليها؟ والله كلها ديون. ديون؟ اي والله. ايش قد مطلوبين لحد الان؟ والله ما ينحسب، هي حساب وهاي يعني. يعني يم زوجك هو دا يتداين مو؟ اي والله، هو يتداين ونصرف للبيت. وش دا يشتغل هسه زوجك؟ حمال. حمال بالشرجة؟ اي والله. يعني ما عنده راتب شيء ثابت؟ لا لا، ما عندنا راتب. وين قاعدين؟ تجاوز ملك انتم؟ لا، بالتجاوز. بالتجاوز، وين يوم التجاوزات؟ ورا المعمل مال التحلية مال السكك. هاي اللي هنا بالعطيفية؟ لا لا. وين بالضبط؟ وين؟ معمل الطحن بالضبط، يم السوق مال الرحمانية. يم سوق الرحمانية. اي بظهر. الله يكون بعونكم. زين، الاخوة منظمة اي كير نيوزيلندا هاي مساعدات تقدموها الك؟ هذا مبلغ بسيط ان شاء الله يساعد بعلاجها فدوى، وهاي هديه بسيطة من الرسل حبيبتي. عندك العافية ان شاء الله. فدوى ان شاء الله. لا تنسون بالدعاء، الله يحفظكم. ان شاء الله، الله يحفظكم.